سلام البنات، كي درتو؟ مزيان؟ لاباس عليكم؟ كي درتو مع الصحيحه؟ كنتمنىكم تكونوا ان شاء الله بالف خير. اليوم جيت نشارك معكم هاد البنات هاد الماكينه، والله العظيم لا زوينة هادي، كتهنيك من داك النتاف ومن ديك اللصقه ومن ديك هذا. زوين هذا. هانتوما هادي شريتها، وها هي ملي كتخوى كتشارجيها. هانتوما هاد الراس هاد ديال الخيط ديال ال chargeur، كتشارجيها من هنايا، كتحشي هذا بال chargeur وهذا كتديري فيها النت، ها بلاصة ال charge، شتيها. المهم هانتوما البنات كنحيدو هادي ديال ال moustache، هانتوما ديما كتعرفوها خدامه. هانتوما وكتبدلوا لها الراس. دغيا كتشارجا البنات، والله الا دغيا كتشارجا، زعما كتشارجي دغيا، دي ساعة رخيصة البنات. اللي بغاهم يكتبوا لي، يكتبوها لي في ال commentaire ونجيبها لهم، غير رخيصة، ماشي بداك الثمن اللي كاين، غير رخيصة البنات. هذه ديتها، ما تخيلوش بحال الثمن ديتها. هانتوما سمعوا هذه ديال ال moustache وديال تحيدي بها هادو جهة ودنيك وجهة في الجبهة اللي مزغبه، وجهها كاع مزغب. هانتوما ها هي، انا بدلت الراس، كتشيتيها الشيته ديالها. عرفتي حطيتها البنات، والله العظيم ما عرفتي حطيتها الشيته. المهم هانتوما هذا الراس عاود هذاك اللي كنت دايرة حيدت به ال moustache هذا، هانتوما. وهذا ها هو عاود ديال الحجبان، هذا ديال الحجبان، هذا عاود تركبوه. ساهل التركاب ديالو. صافي هو ركب. هانتوما هذا كديروا اللي عنده الزغب في ودنيه هنايا، بحال الرجال ديالكم ولا خوتكم ولا بواتكم ولا عندهم هنا الزغب في ودنيهم، كيحيدوه هنايا في ودنيهم وفي مناخركم. هذا اللي عنده صف مناخرو الزغب بزاف كيدير هذا، كيحيد به هذا الرويس هذا. هانتوما انا غنشعلو عاود. هانتوما ها هو دابا ديال الحجبان هذا، كتحسي بها ملي كتاخذ الزغبه، كتحسي بها. سمعتوها؟ صافي. وكديروا بها لودنيكم هاك، اللي عنده الزغب في ودنيه واللي عنده في مناخرو. صافي كتحيديها هانتوما. صافي عاود تشيتيها، تحيدي هذا الراس هذا، عاود تشيتيها. راه عندي الشيته ما عرفتش فين طاحت ليا، عرفتي شحال دابا ليها من عام شريتها. انا مزويناتها البنات، غير شريوها واللي بغاتها نجيبها لها، راه رخيصة في الثمن. هانتوما انا سديتها، رديت الراس الاول اللي كان فيها. صافي كتشديها، والله العظيم لا زوينة البنات. اللي بغاها يتواصل معايا، يصيفط لي غير commentaire ونصيفطها له. ورخيصه في الثمن، ماشي غالية، ماشي بحال اللي تيقولوا، ماشي بحال اللي تيقولوا البنات. انا تنقول لكم ماشي بحال الثمن اللي كيحطوا. واللي بغات تزيد في الثمن وتبيع وتشري على راسها الله يسهل عليها. المهم انا ما شريتهاش بداك الثمن اللي حاطين هما اللي تيقولوا. نتوما ال pochette ديالها كديروا لها سليكه هنا. صافي وكتخليوها تخدموا بها من تساليو، كتشيتوا لها دوك الرويصات، كتشيتوهم وتوليو تردوهم ل l'emballage ديالها في الكرتونتها. صافي وتخليوها حتى تحتاجوها عاد جبدوها. هانتوما والله العظيم زوينة البنات، تتهنيك من النتاف ومن دوك اللصقات ومن دوك. راني فايته حطيتها لكم، راني فايته ديك الساعة عاد كي شريتها وصدقات لي زوينة في الصراحة، صدقات زوينة.